يما. ايش بيك؟ ننزل. قعدي هنا خلي اكمل. ما تشوفي دا يشتري هدوم؟ شنو ايش بيك؟ قمت تغارين انت شنو؟ والله يما ما غار، شو استشكيت؟ ايش بيك؟ ايش بيك؟ كأنك فوق، ايش بيك؟ السلام عليكم. السلام. هلا وعليكم. ايش بيك حجي خيرك؟ لا يما كل شيء ماكو. هاي ماكو؟ ايه. ليش يشتحن؟ تغار من زوجتي وتغار من عندي، جاي اشتري ملابس. على شنو تغار؟ تعبي بفلوسي. وياك على عيني وعلى راسي، ترى ربتك وتعبت عليك وهاي. ما اذيتني اخوي، كلش ما اذيتني. ماكو ما اذيتك، غصبا عليك. لا مو غصبا عليك. لا غصبا عليك. امي خل لك شغله، هاي ام. ايش مهما تكون مرة مو مرة، اي شيء الام. تغار. مو شنو تغار؟ تغار من مرتي. ليش تغار من عندها؟ تغار من مرتي. لا ماكو شيء، غلطان انت. يعني عندي مرتي تسوى الدنيا وما بيها. ماكو حكي اخوي، المرة تقدر يوم تجيب وحده واثنين وثلاثة، يعني داعين عن هاي الامور. لا لا ما تقدر يوميا تجيب مرة. انا مرتي ما بدلها بالكون كله. وياك وامك ما تعوض. لا تتعوض الام. وياك تتعوض. تشتغل شغله. شوف صعب اللي عنده ام يحكي عليها، بس اللي ما عنده شال على قلبي. لا صعب صعب. شال على قلبي والله. خل اكون واقع وياك. امك كذابه كذابه. امك خط احمر. اخوي لا تتدخل، انا وامي. مثل ما اقول لك. انا وامي. مثل ما اقول لك. شال على قلبي. وياك. شو لا امي. انا سوشي طلعتك. زين. اني يما ما طالبه سوشي طلعتك. ما طالبه شيء. زين. قوم قوم. امك مهما يكون ما طالبه شيء منك. العام ما اخذت لك وحده. والله يا خاله وحده ومشققه. وين ياكل؟ وين ياكل؟ تغار من عندي، تغار من مرتي، تغار. ما اذيتني كلش. وداعتك هاي امك ما تلقى مثلها. ضحكتينا. ضحكتي، انا صوتي طلعت. انا صوتي طلعت. وياك هاي. يما ما طالبه شيء، والله ما طالبه شيء. كافي! ليش صيح عليك؟ كافي! ليش صيح عليك؟ لا تتدخل خويا. ليش صيح عليك؟ لا تتدخل. لا تصيح عليه. لا تتدخل. ما لا تصيح عليه. ما على قانون. لا تصيح عليه. انا امي. لا تصيح هاي امك. انا امي. لا تصيح عليه. لا تتدخل. عافية الله يخليك عفوا. فضحتينا قدام العالم. لا مو فضحتيني. طال عمرك يما. خويا شنو نجدد من عندك احنا؟ لا تتدخل، لا تتدخل بامي. طال عمرك. لا يما ما لك دخل. لا ما لك دخل. لا عافية عوف ابني. لا عوف ابني، عوف ابني. زين عوف ابني الله يخليك. شنو قلت؟